السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتنا غرزة شتوية مميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشتغل اي حاجة بغرزتنا النهاردة، تدخليها في الملابس، تدخليها في المفروشات، في الاحذية، في الشنط، يعني تقدري تشتغلي بيها كل حاجة. بتكون مميزة جدا لو اشتغلناها باكتر من لون، لكن مش هتقول لا بردك لو اشتغلناها بلون واحد او بلونين. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 4. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. داخل الحلقة بدخل اسحب الخيط واخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان ابتدي اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4، ارجع 1 2 3 4، وهكذا 1 2 3 4 لغاية ما بوصل للمقاس السلسلة اللي انا محتاجاه. في النهاية بسيب من السلاسل اللي احنا اشتغلناها بسم الله 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل واشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. انا كده معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. هنسيب 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من الاتنين الباقيين. يبقى كده خلصنا العمود، والثلاث سلاسل اللي سيبناهم بعتبرهم عمود بلف. في نفس الفراغ تاني بشتغل كمان عمود. كده اشتغلت في بداية السطر 3 عمود بلفة. هاخد سلسلة واحدة بس، هلف الخيط على الإبرة، هسيب تحت السلسلة 1 2 3. في الفراغ رقم 4 هدخل واشتغل 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3، سلسلة مسافة نسيب تحتها 1 2 3، واللي بعده بشتغل فيه 3 عمود في نفس الفراغ. وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. سلسلة نسيب تحتها 1 2 3 فراغات، وفي رقم 4 هشتغل 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 حتى نهاية السطر. آخر السطر بشتغل عمود واحد بس. كده بكون كونت السطر الأول زي ما احنا شايفين بالشكل ده. السطر اللي جاي هيكون بنفس اللون بارتفاع 1 2 3 4 بالشكل ده اهو. عفوا يا بنات، 3 سلاسل فقط. بلف شغلي الناحية التانية، هعتبر نفسي اشتغلت فوق اول عمود زي ما احنا شايفين، او انا بشتغل على الفراغات بس. هعتبر نفسي اشتغلت فوق اول فراغ اللي هو فوق السلسلة دوت عمود بلفة. تاني عمود بلفة بيكون فين يا بنات؟ شايفين عندي سلسلة رقم 2 من السلاسل، بنزل عندها واشتغل غرزة عمود بلفة ساقط. ارجع العمود الثالث هيكون فيه، هيكون عند سلسلة عندي من فوق بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. اخد سلسلة هسيب تحتها 3 فراغات، واروح للفراغ اللي بعده اشتغل 3 عمود. 2 عمود منهم هيكونوا فوق عند السلسلة، والعمود اللي في المنتصف هيكون في السلسلة اللي في المنتصف تحت ساقط. يعني بشتغل عمود على السلسلة، هلف الخيط على الإبرة. العمود التاني بيكون فين؟ انا كده العمود الاول اشتغلته عند السلسلة الاولى دي، هروح بقى للسلسلة التانية بدخل فيها، ومن الخلف اسحب الخيط واخرج، واسحب شغلي لفوق كده شوية، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين.
كده عملت ايه؟ شغلت عمود ساقط على السلسلة اللي تحت. العمود رقم 3 بيكون فوق عند السلسلة اللي فوق اللي اشتغلنا فيها العمود الاول. سلسلة مسافة، هلف شغلي الناحية على الابرة عفوا، واشتغل اول عمود على السلسلة من فوق زي ما احنا شايفين. تاني عمود بيكون فين يا بنات؟ عند الغرزة اللي في المنتصف هنا من السلاسل الثلاثة اللي كنا واخدينهم تحت وسايبينهم. يكون عمود ساقط، بسحب الخيط من الخلف والف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. تالت عمود بيكون فين؟ بتاخر شغلي كده شوية وفوق عند السلسلة. سلسلة مسافة، اسيب الثلاث اعمدة وبروح عند السلسلة اشتغل من فوق عمود بلفة عادي، الف الخيط على الابرة وانزل للسلسلة رقم 2 اهي اللي في المنتصف، ادخل فيها ومن الخلف اسحب الخيط واخرج منها، بثبتها بايدي واسحب الخيط لفوق كده شوية واسحب الخيط واخرج من حلقتين، وبعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين. العمود رقم 3 بيكون عند السلسلة. العمود اللي في المنتصف بس يا بنات هو اللي بيكون ساقط بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. سلسلة والف الخيط على الابرة واروح بكرر بقى كده لغاية نهاية السطر. عمود عادي عند السلسلة اللي فوق، عمود في السلسلة رقم 2 من تحت ساقط، دروب ستيتش. عمود الثالث بيكون عندي عند سلسلة من فوق، سلسلة مسافة، وبسيب الثلاث أعمدة وبكرر عمود عادي، عمود ساقط، عمود عادي عند السلسلة، سلسلة، وبروح بقى هنا عندي الثلاث أعمدة دول بسيب عمودين وفي ثالث سلسلة ارتفاع بدخل. أنا كده لفيت الخيط على الإبرة ودخلت في ثالث سلسلة، سحبت الخيط وخرجت معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بقوا حلقتين، هبتدي اغير للون جديد. نسيب مسافة ونقفل عقدة بداية، وارتفع 1 2 3 سلسلة والف شغل الناحية التانية، وبرجع اكرر بقى اللي احنا عملناه في السطر اللي فات. انا كده اشتغلت اول عمود عندي فوق ايه الفراغ دوت، هروح بقى تاني عمود هيكون عندي عمود ساقط على العمود التاني، يعني ده اول عمود اشتغلت فوقيه هنا، هروح بقى للعمود التاني. هنا بقى انا عندي غرزة كاملة، بنزل تحت حرف الفي بشكل طبيعي للغرزة، ومن الخلف اسحب الخيط واخرج. اظبطي طول غرزتك بالشكل ده لنفس مكان السطر اللي انت فيه. الغرزة التالتة بتكون فين يا بنات؟ تحت السلسلة بشكل طبيعي زي ما احنا شايفين. فوق ال3 عمود باخد سلسلة مسافة، هلف الخيط على الإبرة، بسيب ال3 أعمدة لتحت وبروح هنا عندي شايفين بقى هنا مكان السلسلة، بشتغل عمود من فوق السلسلة، بسيب طبعا تحته العمود الأول، بروح للعمود التاني اللي في المنتصف، بدخل تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين، زي كأني بشتغل أي شغل عادي تحت حرف الفي للعمود نفسه، وأشغل عمود ساقط، الف الخيط على الابره. خلاص بتاخر بقى العمود الساقط دوت وباجي فوق عند السلسله تاني مره كمان واشتغل عمود التالت زي ما احنا شايفين. غرزتنا هتكون متداخله سبايك ستيتش، بتكون فيها كده خطوط ساقطه، بتدينا شكل جميل جدا ومميز لما بتشغلي بيها اي حاجه، سلسله، تعملي شال مستطيل، تعملي بطانيه بيبي، مفرش سرير، هتكون في منتهى الجمال. سلسله بسيب تحتها 3 اعمده وبروح فوق السلسله اشتغل عمود عادي فوق السلسلة، عمود ساقط عند العمود رقم 2، بعد 1 بسيبه بروح لرقم 2، بدخل اشتغل العمود الساقط. عمود رقم 3 بيكون عند السلسلة تاني فوق، سلسلة مسافة، بسيب 3 أعمدة وبروح فوق السلسلة اللي بعد ال3 أعمدة اشتغل عمود عادي، بسيب العمود اللي تحت الأول واروح للتاني اشتغل عمود ساقط فوقيه تحت حرف الفي الخاص بالعمود نفسه. تالت عمود بيكون عند السلسلة عندي فوق، وبفضل اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بخلص كل السطور بتاعتي وبوصل لنهاية
الشغل اللي بشتغله. تعملي منها كوفية هتكون في منتهى الجمال، تنفع حريمي وتنفع رجالي. بلوفر كبير اطفالي او حريمي او رجالي بردك جميلة جدا. سلسلة نسيب 3 عمود، نشتغل على السلسلة عمود، وعلى العمود اللي في المنتصف هنا عمود ساقط، وعلى السلسلة تاني عمود كمان. سلسلة وبعد بقى بسيب عمودين وبروح لتالت سلسلة ارتفاع، بشتغل عمود بلفة واحد بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ارجع 1 2 3 الف شغلي الناحية التانية. اول فراغ اشتغلت فيه هروح بقى هنا، مش هشتغل على السلسلة نفسها، هنزل عندي على العمود رقم 2 اهو، واشتغل عمود ساقط، وفوق السلسلة نفسها من فوق بشتغل عمود عادي. واول عمود عندي هو 3 سلاسل ارتفاع يا بنات. لو انتوا مش عاوزين تحسبوا السلاسل لو مش عايزين تحسبوا عمود، هنعتبرها بس سلاسل ارتفاع، ونشتغل عمود اول على السلسلة زي ما بشتغل في الفراغات العادية، وارجع العمود التاني على العمود اللي تحت، والعمود التالت في نفس الفراغ اللي احنا بنشتغل فيه سلسلة، وهكذا عمود على السلسلة، عمود على العمود التاني ساقط، عمود على السلسلة مرة كمان. فوق ال3 عمود بناخد سلسلة مسافة، وهكذا، وافضل اكرر بنفس الطريقة. كل سطرين بشتغلهم بلون، لو انتي بتشتغلي باكتر من لون، لغاية طبعا ما بوصل لنهاية شغلي. هكمل السطر دوت وهوصل الخيط زي ما عملنا هنا بالظبط في نهاية السطر اللي احنا فيه دوت، واوصل اشتغل كمان سطرين بنفس الطريقة، وارجع لكم تشوفوا القطعة بتاعتنا شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وخلصت سطرين باللون الرمادي، ورجعت تاني سحبت اللون الاصفر هو واشتغلته. بيكون شكل غرزتنا زي ما احنا شايفين، تدينا شكل الزجزاج، مع ان هي بتكون بغرزة جراني عادية جدا، بس الفرق ان هي فيها عمود فقط واحد بس في المنتصف بيكون ساقط على السطر اللي قبله، فبيدينا تمويج جميل جدا زي ما احنا شايفين. والغرزة بتكون من الوشين بنفس الشكل وبنفس النظافة بتاعتها. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى يا رب تكون سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.